وبهذا العمل فقد تخطيتم للعادات والتقاليد والأعراف والأسلاف، وتخطيتم أيضا الخطوط الحمراء. اليوم السلطات السعودية ترتكب حماقة كبرى وغير مسؤولة باعتقالها المواطنة مروة عبد ربه الصبري. هذه المواطنة ذهبت إلى السعودية لكي تؤدي مناسك العمرة، وعند وصولها إلى الحرم المكي أتت إليها إحدى المفتشات أو إحدى الشرطيات السعوديات، وقامت بتفتيش شنطة هذه المواطنة أمام بوابة الحرم المكي، وقامت بالاعتداء عليها لفظيا، وأساءت أيضا لليمن ولهذه المرأة اليمنية، ما جعل مروة الصبري ترد على هذه الشرطية قائلة لها: أنتم من دمر بلادنا. فرجعت هذه الشرطية أيضا تستدعي رجال الأمن، وأتوا رجال الأمن وقاموا باعتقال المواطنة اليمنية مروة عبد ربه حسين الصبري البالغة من العمر 29 سنة. فأقسم بالله أن ما حصل أنه شيء معيب في حقكم قبل أن يكون معيب بحق اليمنيين. هل يعقل أن يأتوا الأمن باعتقال امرأة قصدت بيت الله الحرام ذاهبة من اليمن إلى السعودية لكي تؤدي مناسك العمرة، فتأتي إليها شرطية منزوعة الأخلاق وتقوم بالاعتداء عليها لفظيا أمام بوابة الحرم المكي؟ فكان يفترض عليكم أن تقوموا بإلقاء القبض على هذه الشرطية عديمة الأخلاق التي لا تستطيع أن تتعامل مع زوار بيت الله الحرام. فيا عيب الشوم عليكم أن تقوموا باعتقال امرأة يمنية وهي ضيفة عليكم وضيفة لبيت الله الحرام. فقد تخطيتم العادات والتقاليد والأعراف والأسلاف لاعتقالكم امرأة يمنية في الحرم المكي قاصدة وجه الله تعالى، وهي ضيفة عليكم أيضا وتعتبر شرفكم وعرضكم. ولكن مع الأسف الشديد لقد تخطيتم الخطوط الحمراء بهذا العمل الغير مسؤول والعمل الجبان والهمجي أيضا، وندين ونستنكر هذا العمل الغاشم والجبان والغير مسؤول والهمجي أيضا من قبل قوات الأمن التي قامت باعتقال المواطنة اليمنية مروة الصبري. ونطالب بإطلاق سراح المواطنة مروة عبد ربه حسين الصبري فورا. والله المستعان، والله المستعان عليكم.